الراجل اللي دار عداوة ولكن بنى مدينة. في العالم كامل كاينه مدن اللي تبنات بالحجر وكاينه مدن اخرى تبنات بالافكار. كازا بالضبط تبنات بالكرة، وهذه الكره كان عندها اب واحد اللي سميتو بيرجيكو. محمد بن الحسن العفاني تزاد في 1900، مغربي الاصل، كبر في تونس وتلقب بالبيرجيكو. كان مدرب وفيلسوف في نفس الوقت. في الثلاثينات كان كيدرب الوداد، الوقت اللي كان الاستعمار الفرنسي كيمنع الجمهور انه يدخل التيرانات، حيت بالنسبة ليه هذه كانت المقاومة الناعمة. من بعد ما وصل الوداد القمه والنجاح، قرر انه يخرج ويبدا مغامرة جديدة مع الرجاء. خلق نفس جديد والتوازن اللي كان خاص المدينة. وهنا فين جات المقولة ديال خلقتي راسك عدو كي بيرجيكو. البيرجيكو عمرو شاف عداوة، ولكن شاف منافسه اللي غادي تخلق واحد التوازن للمدينة ديال كازا. الا كنتي من الناس اللي كيتبعوا الكره، الديربي من بين الرجاء والوداد ماشي ماتش عادي، ولكن هو احتفال بالهوية ديال كازا. قلنا على بيرجيكو كان فيلسوف، وفيلسوف كان كيامن بالثنائيه ديال الحياة، كيف ما كاين الليل كاين النهار، كيف ما كاين الشمس كاين القمر، وضروري ما تكون الوداد ومعها الرجاء باش هاد المدينة تكون عندها روح. بيرجيكو مات في 1970، ولكن الروح ديالو باقا كاينه في كاع التيرانات، مع اي غوته ديال الجمهور ومع اي ضربه ديال الكره. الفكرة بقات حاضره. المدن اللي عندها اسطورة ما عمرها كتنسى اللي خلقها. ما تنساش تخلي لي commentaire سواء كنتي رجاوي ولا ودادي. السلام عليكم.